اللي لفت نظري في الفيديو ده ان كان قدامه فرصة واثنين وثلاثة يرجع عن اللي في دماغه، لكن لا، هو صمم ينفذ اللي رتب وخطط وطلع في نص الليل علشانه. يعني انا مش هقول في الفيديو ده غير منك لله فعلا. طب كنت تسأل نفسك هو جابه ازاي؟ دفع له كام؟ وفاضل كام قسط عليه؟ وايه اللي وصلك لكده؟ وايه اللي خليك تعمل حاجة زي دي؟ مهما كانت الخلافات ما توصلش انك تضر واحد في اكل عيشه. انت عارف التوك توك ده بيصرف بيه على كام واحد؟ عارف الدايه لمين والمين وعليه كام وعايز يسدد كام والالتزامات اللي عليه؟ يعني في عز ما الناس بتنحت في الصخر علشان لقمة عيشها، يجي واحد زي ده ويهد كل حاجة ويضرها في مصدر رزقها. يضرها ايه؟ ده بيهد مصدر رزقها بالكامل. يعني شوف، هو عارف كويس ان في كاميرات مراقبة هتصور، ولكن بجح لف الشال حوالين وشه علشان مفيش حاجة تبان من ملامحه، ورايح في وقت متأخر بالليل مفيش اي حد، وبعد ما اتأكد ان مفيش اي حد شايفه في الشارع ولا في اي حد موجود، مجهز طبعا ومرتب ومعاه المادة سريعة الاشتعال، رشها زي ما انتم شايفين اهو على التوك توك بالكامل، ورشها في المكان اللي هو عارف كويس ان النار هتمسك فيه وهتلف التوك توك بالكامل. بس في حاجة عايز اوريها لحضراتكم بعد ما رش المادة دي من الجزازة. يعني شوف، هو فضل الجزازة كده وخلاص هينفذ، رمى الجزازة وطلع الكبريتة من جيبه. شوفوا كم فرصة خدها علشان يرجع عن اللي في دماغه. شوفوا كم فرصة خدها، وكأنها رسالة بتقول له طب كفاية، طب راعي ربنا، طب بص لأولاده وبص لأهله، ما ينفعش اللي انت بتعمله ده مصدر رزقه. وخد بدل الفرصة 2 و3 ويمكن 4 وهو مصمم على عملته. برضه ما سابش التوك توك غير لما ولع فيه ولما اتأكد انه خلاص كده اتفح. كان ممكن ترجع عن اللي في دماغك، كان ممكن تقول خلاص كده كفاية، انا اللي هعمله ده غلط وقبل اي حاجة ان اللي بعمله ده حرام. يعني معلش في الكلمة، كان ممكن النار دي اصلا اللي مسكت في التوك توك تمسك فيك انت، وانت بترش على التوك توك كده يجي شوية عليك وانت بتولع، وهي ماسكة في التوك توك تمسك فيك بالمرة. ولكن هقول ايه، حسبنا الله ونعم الوكيل فيك بعد اللي عملته ده. وايا كان الخلاف اللي ما بينكم، ما توصلش انك تعمل كده فيه. ربنا يعوض على صاحب التوك توك ويفتح له باب رزق جديد، وانت ينتجم منك في الدنيا وفي الاخرة. بس كده، اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.